اسهل وصفة chocolate cake ممكن تجربوها: كوب شكر واربع بيضات، واخلطها لمدة 10 دقائق، وانزل عليها كوب حليب ونص كوب زيت. للمواد الجافة راح استخدم طحين، baking powder و choco powder، اختياري قهوة سريعة التحضير، والمقادير كلها مكتوبة تحت الفيديو. قالب بورق زبدة ومدهون من الجوانب، راح انزل عليه الكيكة، راح ادخلها الفرن على حرارة 180 لمدة نص ساعة. بين ما تستوي الكيكة راح احكي لكم سر خطير جدا. كلكم تعرفون ايش قد انا احب اسوي كيك، بس كنت دائما احتار شلون راح ازين هاي الكيكه. افتريت هواي بالمحلات ودورت هواي اونلاين، لحد ما لقيت بموقع تيمو كل الشغلات اللي كنت احتاجها وادور عليها بتزيين الكيك، واللي راح تسهل لي طريقه عمل الكيك وباسعار مناسبة وجوده عاليه. واني ادور على زينة الكيك لقيت هاي الكاسه اللي اقدر اسوي بيها حمام بخار للشوكولاتة بكل سهوله. بعد ما اطلعها من الفرن واتركها تبرد راح اقطعها. بعد ما بردت الكيكه وقطعتها، راح اسقيها بالحليب وانزل عليها ganache chocolate، وانزل عليها الطبقة الثانية، وانزل عليها الطبقة الأخيرة.